صباح الخير، صباح النور، صباح جديد على شاشة الصحة والجمال، صباح لمة الأسبوع. لمة الأسبوع هتبقى السبت من كل أسبوع، هنناقش فيها كل القضايا في كل التخصصات. بس خلونا في الأول كده نتكلم على الحلقة النهاردة. الحلقة هتكون مفيدة جدا جدا. هنتكلم عن الاقتصاد، وده طبعا مش عشان دكتور محمد عبد العزيز دكتور في الاقتصاد خالص يعني، ده عشان الاقتصاد دلوقتي بقى هو عصب الحياة. ولو ركزنا شوية هنلاقي ان هو السبب الحقيقي ورا كل الصراعات السياسية اللي موجودة دلوقتي على مستوى العالم كله. وده بيكون أكيد بهدف، والهدف بيكون المنافسة التجارية والاستحواذ على الأسواق، وكمان بيبقوا عايزين يسيطروا على مصادر النفط وطرق التجارة البحرية العالمية. عشان كده احنا قررنا النهاردة ان احنا هنتكلم عن الاقتصاد. في الحلقة هتكون حلقة اقتصادية، هنوصل المعلومة ببساطة جدا لكل الناس. صح ما ولا شاء ايه؟ الله، أنت اللي بقيتي مهتمة بالاقتصاد. أنا بقى مش هتكلم في ما الاقتصاد بعد عشان كده. حضرتك بقى. مش لا، حضرتك إيه بقى ودكتور إيه بقى؟ أنا مش هتكلم في الاقتصاد خلاص، بعد كده أنت اللي هتمسكي الملف ده. لا انا متعلمة من حضرتك والله. العفو على إيه؟ برضو أنت ما شاء الله عليكي، برضو في حاجات كده في وشوشة اه انا حابه اشكر استاذ امير الهواري جدا جدا على دعوته ليا امبارح في حفل الافضل 2019 بوشوشه. بجد التنظيم كان هايل جدا، وشكرا بجد، انا انبسطت جدا هناك. وحفل المجله بتاعت وشوشه لتقييمات السنه كلها للمذيعين والفنانين، وبيعملوا مجهود رائع لدعم الفن والمجال في الوسط الفني والميديا عموما. النهارده الحلقه اقتصاديه، زي ما قالت الخبيره الاقتصاديه استاذه اميره. لا مش قوي كده. ومعانا ان شاء الله باذن الله في بدايه الحلقه مداخله تليفونيه مع استاذ ريمون نبيل، خبير اقتصادي و عضو في الجمعيه المصريه للتحليل الفني للبورصه. هيكلمنا عن البورصه، وبعد الفاصل هيكون معانا في الاستوديو ان شاء الله استاذ دكتور محمد ابراهيم راشد، استاذ دكتور في جامعه بني سويف كليه السياسه والاقتصاد هناك. هيكلمنا بقى عن مبادره الصناعه، وهيكلمنا عن تجديد السيد طارق عامر محافظ البنك المركزي فتره قادمه ان شاء الله. معانا المداخله الاولى. الو. استاذ ريمون، تحياتي ليك. تحياتي لحضرتك الساده المشاهدين. ازاي حضرتك استاذ ريمون؟ الحمد لله يا فندم. ممكن حضرتك تقول لنا توقعات حضرتك للبورصه في بدايه السنه الجديده 2020؟ ان شاء الله عليا بس هنوضح للمشاهدين ما حدث في 2019 عشان نبقى عارفين اللي ممكن يحصل في 2020 تمام. كمؤشرات بورصه او حركه اسعار الاسهم وقطاعات الافضل ان شاء الله في 2020. يمكن 2019 من السنين اللي خلال اخر 9 سنوات او خلال اخر 8 سنوات بالتحديد كان يمكن الاسوأ، الاقل سيوله، الاقل حركه للاسعار، الاطول في عدد جلسات الهبوط. يمكن احنا اخر 23 جلسه نزلنا حوالي 19 جلسه واتحركنا بطريقه عرضيه جلسه واحده وصعدنا 3 جلسات، وده نسبه ما اتحققتش من بدايه 2018. السنوات الماضيه كانت اقوى سنه للبورصه اللي هي سنه التعويم، اللي هو في نوفمبر 2016 كان افضل اداء الى نهايه 2017. الفتره الحاليه يمكن احنا عندنا نتائج في الاقتصاد الكلي او الموازنه العامه للدوله افضل من اكثر من 20 سنه فاتت، لكن ده لسه ما انعكسش على اداء البورصه الى وقتنا هذا، ويمكن ده بيرجع لبعض الاسباب اللي هي يمكن ضعف القوى الاستثماريه للافراد بشكل عام، فما فيش ضخ سيوله جديده في السوق الفتره الاخيره، ويمكن ده اللي عامل شح السيوله اللي موجود خلال 2019 في البورصه المصريه. احنا بنتحرك دلوقتي في اتجاه عرضي من بدايه 2019 الى الوقت اللي احنا فيه دلوقتي، ما بين منطقه 13000 ومنطقه 15300 المؤشر الرئيسي للبورصه، وما زلنا احنا قريبين من الحد الادنى للاتجاه اللي احنا بنتكلم عليه ده. المتوقع الى الان ان احنا في الربع الاول من 2020 هنستطيع اختراق الاتجاه العرضي الموجود في الوقت الحالي لاعلى، هيظهر سيوله. يمكن الاسباب اللي ممكن تظهر احنا الى الوقت الحالي مش عارفين السبب الاول هيكون ايه، هل هيكون طروحات، هل هيكون تخفيض متتالي في الفايده، وان كان ده متوقع، لكن احنا شايفين ان احنا قرب مناطق ممكن تكون تكوين مراكز للمضارب على الاقل طالما المؤشر بيتحرك فوق ال 13000. اعتقد ان احنا ممكن ننهي الشهر الحالي او الكام جلسه الباقيين في سنه 2019 باداء افضل من النص الاول اللي بدينا فيه شهر ديسمبر. هيكون في بعض الصعود في الاسبوع الاخير، عندنا يمكن بعض المحفزات اللي ممكن تظهر سواء تخفيض تالي للفايده. يمكن احنا حصل 3 اجتماعات فيهم تخفيض في 2019 بنسبه تتراوح يمكن من 3
ومتوقعين خلال 2020 في النص الاول ان انا هنزل من 100 نقطه اساس ل 200 نقطه اساس مره اخرى في الفايده، في ظل التضخم اللي موجود حاليا اللي هو اقل مستوى تضخم منذ 2005. ونجحت الحكومه بشكل عام في الاقتصاد العام للموازنه العامه انها تقدر توصل بالتضخم للمرحله الحاليه. اعتقد ده هينعكس بشكل كبير جدا على البورصه في 2020. الربع الاول هشوف حركه ايجابيه، متوقع ان انا ممكن نوصل لمناطق ال 14500 و 15300 خلال الربع الاول من 2020. هنتكلم على بعدين مستهدفات صعوديه زي ما قلت لحضراتكم، لو قدرت اخترق مناطق ال 15300 اللي ممكن يلغي السيناريو ده لو انا اخترقت مناطق 13000 الاسفل واستمريت اسفلها اكثر من اسبوع في عدد جلسات التداول مثلا. لكن احنا يمكن هنقول النسبه الاكبر متوقعين ان شاء الله ان احنا نقدر نتحرك من هنا حركه ايجابيه. تحياتي ليك استاذ ريمون، وانا بشكرك على التحليل ده. بس في ايجاز كده انا عايز بس استسمح من حضرتك موضوع شائك والناس كلها خايفه تتكلم منه، موضوع شورت سيلينج. حضرتك بتتوقع مع بدايه 2020، ويا ريت برضو اتكلمنا بالنسبه لشركات الخدمه المدنيه تبع القوات المسلحه لما هتنزل ان شاء الله، حضرتك متوقع البورصه هيبقى ادائها ايه؟ طب احنا هنتكلم، يمكن انا هحاول ابسط للمستثمر او المشاهد موضوع الشورت سيلينج. هو الشورت سيلينج دي آلية بنستخدمها علشان نعمل للحد من الهبوط في اوقات الازمات او في اوقات اللي فيها ضغط بيعي بكثافه، ومستخدمه في اغلب البورصات العالميه. احنا يمكن دلوقتي احنا هنستخدمها في البورصه المصريه عن طريق ان هيكون عندي طرف مقرض للاسهم وطرف بيقترض الاسهم. الطرف المقرض هيقرض الاسهم دي مقابل هياخد عائد في صوره فايده. الطرف اللي هيقترض الاسهم هيقترضها بغرض فتح مراكز بيعيه علشان يرجع تاني يقفل المراكز دي ويحقق لنفسه ربح. طبعا ده هيعمل في اوقات الهبوط اوقات ضغط البيعي التوازن، لما هيحصل اقتراض للاسهم دي وهيحصل ضغط بيع فيها وهيرجع يرتد علشان لازم يقفل المراكز دي، في مقابل ان هو هيحط 50% فلوس او ما يعادلها من اسهم في ضمانه شركه التداول اللي بتضمن عمليه الشورت سيلينج اللي هتحصل. فده هيخلق في عمليات الهبوط المتداولي بعض القوى الشرائيه مره اخرى اللي هي هترجع تقفل بيها مراكز الشورت سيلينج. يمكن ده بصوره مبسطه انا شايف ان الى الوقت ده لسه ما تفعلش بشكل عام ولسه ما تروجش للمستثمرين بالشكل اللي يفهموه كويس، لكن مع مرور الوقت اعتقد انها هتكون آلية اكثر فعاليه في 2020، هتكون آلية ايجابيه. بالنسبه للطروحات اللي هتكون موجوده، طبعا اي طروحات هتبقى يعني تمتد للقوات المسلحه. انا في اعتقادي الشخصي انه هيكون على الاقل ناجح جدا في جذب شريحه جديده من المستثمرين، لان في ثقه كبيره جدا من المستثمرين في شركات القوات المسلحه. في القوات المسلحه بوضع عام اغلب الشركات الموجوده اللي يمكن دلوقتي اتكلمنا عليها بس لسه ما فيش الاكيد هنبدا بايه، اغلبها الموازنات بتاعتها عاليه جدا وبتحقق مكاسب كويسه. القطاعات اللي ممكن اشوفها افضل بجانب الطروحات اللي ممكن تحصل خلال 2020 هتكون القطاع العقاري والقطاع الصناعي. ويمكن احنا اكيد عرفنا ان في مبادره لتمويل القطاع العقاري من البنك المركزي وتمويل القطاع الصناعي. القطاع العقاري لحد كبير حصل فيه ركود اخر 3 شهور، او نقول حاله هدوء او فجوه سعريه بين البائع والشاري، ففي عزوف عن الشراء. لكن مع التمويل اللي ممكن يحصل وخصوصا بعض الشروط، لان التمويل اللي جاي في منطقه الشقه اللي هي متوسطه اللي ليها بعض الشروط تقريبا 150 متر والكلام ده، فده هيعمل قوه شرائيه او هيظهر زياده في الطلب مره اخرى في شريحه كبيره من القطاع العقاري. ده هينعكس على موازنات الشركات العقاريه بشكل عام 2020، وطبعا بعض الشركات دي مدرجه في البورصه فهيكون ليها رد ايجابي في الموازنات اللي جايه على الاقل في النص الاول من 2020. وطبعا القطاع الصناعي هيكون فيه مبادره اتكلموا عليها في البنك المركزي او اعلنت تماما في البنك المركزي، دي هتاهل تاني القطاع الصناعي الى تحريك المياه الراكده، فممكن الى حد ما يكون في بعض الحركه. القطاع الثالث اللي هيكون كويس جدا ان شاء الله في 2020 هيكون القطاع السياحي. انا شايف دول ال3 قطاعات اللي هيكون فيهم الحركه، بجانب القطاع القائد اللي هو موجود دايما في البورصه المصريه، القطاع البنوك اللي بيتمثل يمكن بنسبه كبيره في 3-4 اسهم موجوده مدرجه للبنوك. تخفيض الفائده اللي هيحصل مره اخرى هيزود الشهيه على الاقتراض تاني، ده هيرفع من داخل البنوك، هيزود الاقراض للمشاريع، هيزود الاقراض الاستثماري، فده كله هيعمل رواج مره اخرى لقطاع البنوك. في النهايه انا بشكر حضرتك، وان شاء الله على امل تكون متواجد معانا بقى في بدايه 2020 ويكون حديث ان شاء الله على ارض الواقع، ويكون فعلا تحسن بقى ملموس
في تحسن ان شاء الله ونمو وتطور البورصه باذن الله. شكرا لحضرتك. باذن الله. دايما كانت السنتين اللي فاتوا المؤشرات بتتحسن في الاقتصاد في كل المؤشرات، لكن اداء البورصه كان للاسف ضعيف جدا. مع بدايه تطبيق آلية الشورت سيلينج، ومع ان شاء الله الاطروحات اللي هتبقى في بدايه 2020 سواء للقوات المسلحه، جهاز مشروعات الخدمه العامه او غيره، ان شاء الله هيبقى في دفعه قويه، وان شاء الله هيبقى في تحسن في البورصه، وفي النهايه البورصه اداه للتمويل والاستثمار ومرآة للاقتصاد ككل. ان شاء الله معانا فاصل دلوقتي، ونرجع بعد كده مع استاذ دكتور محمد راشد، استاذ بجامعه بني سويف كليه سياسه واقتصاد، والحديث هنستكمل الحلقه في موضوعات اقتصاديه مهمه. اوعوا تروحوا في اي حته. فاصل. ورجعنا لكم تاني من بعد الفاصل، ويلا بينا بقى نرحب بدكتور محمد. حضرتك منورنا النهارده بجد. ده نور حضراتكم ونور الساده المشاهدين طبعا. ربنا يخليك. تحياتي ليك دكتور محمد ابراهيم راشد، استاذ دكتور الاقتصاد بجامعه بني سويف كليه سياسه واقتصاد. الحلقه اقتصاديه، وانا عارف اسلوب حضرتك مميز وبسيط وسلس، هتقدر توصل المعلومه للساده المشاهدين. ان شاء الله. نبتدي كده الاسئله. ماشي. حضرتك ازاي شفت قرار التجديد للسيد طارق عامر محافظ البنك المركزي المصري؟ الحقيقه التجديد للسيد طارق عامر محافظ البنك المركزي من القرارات الموفقه جدا اللي قام بها سياده الرئيس في الفتره الاخيره، نتيجه للانجازات اللي عملها السيد طارق عامر في سوق الصرف تحديدا يعني. وطبعا لما نتكلم عن سوق الصرف لازم نتكلم قبل ما نعوم الجنيه المصري. يا ترى كان وضع الجنيه ايه؟ طبعا كان في ازمه ثقه كبيره جدا، حاله من عدم اليقين داخل سوق الصرف في مصر، وبالتالي كان هناك قفزات كبيره في قيمه العملات الصعبه قدام الجنيه المصري. يعني الجنيه المصري كان عمال يتهاوى من 12 جنيه قدام الدولار، ثم 13 ثم 18، وطبعا لو كنا سيبنا له المجال كان هيبقى 25 30 40، لان خلاص احنا وصلنا لعدم ثقه. كل واحد معاه عمله صعبه مش عايز يغيرها، بيتوقع ان بكره في سعر اعلى، وبالتالي كان لابد من التدخل بمشرط جراح لمعالجه هذه المشكله من جذورها. وطبعا هذا القرار الخاص بتعويم سعر الصرف كان محتاج مسانده سياسيه بالاساس قبل ما يكون قرار اقتصادي، هو قرار سياسي، ولولا دعم القياده السياسيه في اتخاذ هذا القرار ما كان تم اتخاذ هذا القرار، لانه فعلا قرار جريء جدا في اصرار من القياده السياسيه على اصلاح سوق الصرف واصلاح المشكلات بشكل جذري. وده منهج سياده الرئيس دايما، ان حل المشكله بشكل جذري من اساسه. ايضا في بعض الحاجات اللي عملها السيد طارق عامر مهمه جدا في السيطره على التضخم في الفتره الاخيره، وشفنا ازاي ان وصل معدل التضخم من 34% في يونيو 2017 ووصل حتى اخر شهر الى حوالي 2.4% الشهر اللي فات. وايضا في ملف مهم جدا حقق فيه نجاحات، وهو قانون البنك المركزي. هناك قانون جديد للبنك المركزي تم اعداده مؤخرا. هذا القانون يهدف الى وجود قطاع مصرفي قوي وعلى الطراز العالمي من خلال تضعيم القواعد الرأسمالية للبنوك. يعني احد المواد بتشير الى ضرورة رفع رأس مال البنك من نص مليار الى 5 مليار جنيه، بالاضافة الى رفع رأس مال البنوك الاجنبية من 50 مليون دولار الى 150 مليون دولار. تمام. طيب حضرتك شفت دور البنك المركزي في استقرار سعر صرف الجنيه؟ يعني ده بيبقى مقابل الدولار في الاربع سنين الاخيره ازاي؟ الحقيقه كان في اداره حكيمه جدا من جانب البنك المركزي ولجنه السياسه النقديه في اداره سوق الصرف، وهذه الاداره نجحت بامتياز في اعاده الانضباط والاستقرار لسوق الصرف. يعني من ضمن الحاجات اللي اتعملت ان مع قرار التعويم اللي اتخذ في 3 نوفمبر 2016 تم رفع سعر الفايده الى 20%. وكان الهدف الرئيسي من رفع سعر الفايده الى هذا المعدل ان انا اشجع الناس انها تحول فلوسها من عملات صعبه سواء دولار او يورو الى جنيه مصري، بحيث ان هم يستفيدوا من الودائع اللي بالجنيه المصري وياخدوا عليها سعر فايده 20%. كمان رفع سعر الفايده ده ادى الى اجتذاب عدد كبير جدا من المستثمرين الاجانب ان هم يستثمروا في اذون الخزانه المصريه، وبلغت حجم استثماراتهم اكثر من 20 مليار دولار. وده ساهم بشكل كبير جدا في استقرار سوق الصرف وفي زياده الاحتياطات الدوليه المصريه اللي تعدى حجمها دلوقتي 45 مليار دولار بما يعادل 8 شهور واردات. يعني احنا دايما لما بنيجي نقيس كده
قدرة الاحتياط الدولي على تغطية الواردات، بنقول والله الحد الأدنى 3 شهور وحد الأمان 6 شهور. فاحنا دلوقتي حجم الاحتياطات الدولية بتغطي أكثر من 8 شهور حتى الآن، وده بالتالي احنا كمان عدينا حد الأمان. طيب ايه هي العوامل اللي خلت سعر صرف الجنيه مستقر؟ والله هو في عوامل كتيرة جدا طبعا، من أبرزها زي ما قلت القرار الأخير اللي خده البنك المركزي مع التعويم، انه رفع سعر الفايدة بتاعت على الجنيه 20%، ودي جذبت كتير جدا من الأجانب للاستثمار في أذون الخزانة المصرية، بالإضافة إلى أن القطاعات المولدة للنقد الأجنبي اشتغلت بشكل كويس جدا. يعني أنا برضو يعني زي ما بنشيد بالبنك المركزي وإدارته الحكيمة في إعادة الانضباط والاستقرار لسوق الصرف، ما ينفعش ان احنا نغفل دور قطاعات تانية ووزارات تانية قامت بدور مهم جدا في عودة الاستقرار لسوق الصرف، زي قطاع الصادرات. الصادرات حصل فيها نمو كويس جدا الفترة الأخيرة، وصل حجم الصادرات إلى 28 مليار دولار بمعدل نمو بلغ 7%، وبنستهدف السنة دي ان احنا نحقق معدل نمو 20%. أيضا على مستوى الواردات، مستوى الواردات بدأ يحصل بعض التراجع في الواردات، وده جزء منه أو أحد الأسباب اللي أدت إلى تراجع الواردات، إن إحنا في الجزء الخاص بالغاز كنا بنستورد بحوالي 2 مليار دولار سنويا. فأنا لما حققت الاكتفاء الذاتي من الغاز، ال 2 مليار دولار دول اتوفروا عندي، فده طبعا ساهم بشكل كبير جدا في خفض الواردات. أيضا قطاع السياحة، لو جيت أبص على قطاع السياحة ألاقي قطاع السياحة حقق لأول مرة إيرادات فاقت الإيرادات اللي تحققت في 2010، اللي احنا دايما بنقيس عليه باعتبار ان 2010 ده كان أعلى معدل إيرادات للقطاع السياحي. السنة اللي فاتت تجاوزنا هذا الرقم بحوالي 12.6 مليار دولار. أيضا تحويلات العاملين في الخارج، تحويلات العاملين في الخارج بلغت العام الماضي حوالي 26 مليار دولار في قفزة غير مسبوقة، ساهمت بشكل كبير جدا في استقرار سوق الصرف وفي تحسن الجنيه المصري، وخلت كل هذه المؤشرات خلت قيمة الجنيه تتحسن قصاد الدولار من 18 إلى حوالي 16 جنيه. طيب هل في عوامل تانية ساعدت على تراجع التضخم واستقرار لسعر الصرف في الجنيه؟ طبعا في عوامل كتير جدا ساهمت في استقرار الأسعار وتراجع معدلات التضخم. من أهمها التحسن اللي حصل في قيمة الجنيه دلوقتي، لأن الاقتصاد كله مرتبط ببعضه بسلسلة. فلما حصل تحسن في قيمة الجنيه، هذا التحسن في قيمة الجنيه أثر بشكل إيجابي مهم جدا على معدل التضخم. أيضا من ضمن العوامل التانية اللي أثرت في معدل التضخم هو اتباع البنك المركزي لسياسة نقدية شديدة الصرامة. ما هو أنا دلوقتي لما برفع سعر الفايدة في البنوك، ده معناه إيه؟ معناه ان انا بعمل حاجتين اساسيتين. اولا بالنسبه للمستهلكين بشجع المستهلك على انه يحوش اكتر ما يستهلك، وبالتالي لو واحد معاه فلوس وشاف ان سعر الفايده لما كان 20 و17 و15، ده هيشجعه اكتر انه يحوش ويحط فلوس في البنك اكتر ما يستهلك، فيقلل الطلب على السلع. وطبعا لما قلل الطلب على السلع ده معناه يحصل تراجع في الاسعار، يبقى كده انا ضمنت ان يحصل انخفاض في الطلب على السلع الاستهلاكيه. ومن ناحيه تانية سعر الفايده العالي في البنك بيقلل الطلب على الاستثمار او على السلع الاستثماريه. طبعا واحد هيقول لي طب ما هو انت دلوقتي لما تحط سعر فايده عالي وتقلل السلع الاستثماريه، طب ما هو ده هيكون له تاثير سلبي على الاستثمار وعلى فرص العمل. اقول له ده صحيح، لكن احنا في السياسه الاقتصاديه ما بنقدرش نحقق كل الاهداف مره واحده. باجي في فتره معينه بدي الأولوية لهدف اقتصادي معين، هو اللي بديله الأولوية على حساب أهداف أخرى. ففي هذه الفترة أنا هدف البنك المركزي الرئيسي السيطرة على التضخم، لأن التضخم بيأثر على القطاع العريض من الشعب المصري، وده اللي بيأثر بشكل كبير على مستوى المعيشة بتاعتهم. لكن في المقابل الدولة تعاملت مع هذا الموقف إزاي؟ كان في توسع في المقابل في المشروعات القومية، لأنها كانت عارفة إن هيبقى في بعض التراجع من استثمارات القطاع الخاص نتيجة ارتفاع سعر الفايدة. بحيي حضرتك وانا سعيد بالكلام ده، وسعيد ان ميرا هي اللي بتسال الاسئله الاقتصاديه دي، وان شاء الله كده هفضل وراها لغايه ما تبقى خبير اقتصادي. أكيد يا رب. أكيد. هناخد فاصل ونرجع ومعانا صور ان شاء الله ونكمل الاسئله باذن الله.
دكتور محمد ابراهيم راشد، منورنا والكلام جميل وباسلوبك المميز البسيط السلس اللي هيوصل المعلومه لكل الساده المشاهدين. هو الهدف تبسيط الاقتصاد للساده المشاهدين. اكيد وهي زي ما هي قالت كده وتفضلت في بدايه الحلقه، هو الاقتصاد هو عصب كل شيء دلوقتي، وهو سياسه بتدور في فلك الاقتصاد. علشان زي ما احنا شايفين الصراع ما بين الصين وامريكا على التجاره الدوليه، وشايفين ان الهدف دايما على يعني السيطرة على منابع أو مراكز النفط في العالم، والسيطرة على الطرق البحرية. فهو الصراع دايما مش سياسي بالمقام الأول، إنما اقتصادي بالمقام الأول. اكيد اكيد. فاحنا حابين نبسط الاقتصاد، وخصوصا الاقتصاد هنا في مصر للناس. هنستعين ببعض الصور واحنا بنتكلم دلوقتي عشان نخلي المواطن يحس قد ايه حصل تطور في الاقتصاد خلال الاربع سنين اللي فاتت. التقدمه كان جميله جدا عن دور البنك المركزي، وفي اشاده من الخبراء زي ما احنا شايفين في صندوق النقد الدولي وفي البنك الدولي، وفي اشاده من بعض الاكاديميات والصحف الكبيره اللي ليها خبراء في كل المجالات الاقتصاديه. اتكلمت عن تحسن سعر الصرف منذ تعويمه من 2016، حصل استقرار، وفي توقع بانخفاض الجنيه في 2020. حضرتك يا ريت تكلمنا عن سياسه نقديه للبنك المركزي في النصف الثاني من 2019 اللي ادت الى انخفاض التضخم. طبعا البنك المركزي في ادارته للسياسه النقديه طبعا هو بيبص، مش بس بيبص للمتغيرات الداخليه، لا ده هو كمان عينه على المتغيرات الاقتصاديه الخارجيه. يعني من ضمن الحاجات اللي ساعدت البنك المركزي ان هو يخفض اسعار الفايده عده مرات هو قيام البنك الاحتياطي الفيدرالي الامريكي ان هو يخفض سعر الفايده على الدولار في جلستين متتاليتين بحوالي 75%. وده طبعا كرقم يعتبر مش قليل بالنسبه لسعر الفايده على الدولار، نتيجه طبعا لتباطؤ النمو الاقتصادي العالمي وانخفاض الطلب على الدولار. ايضا في متغيرات داخليه البنك المركزي عينه عليها، انها هو عايز ينشط الاستثمار سواء استثمار محلي او استثمار اجنبي. فانا دلوقتي لما بخفض سعر الفايده خلاص بعد استقرار سوق الصرف وصلت لحجم احتياطيات دوليه كويسه جدا، بدات معدلات التضخم تتراجع بدايه من يوليو 2019 وبشكل كبير جدا، وبالتالي الهدف اللي من اجله كنت رافع سعر الفايده اللي هو ارتفاع معدلات التضخم او عدم الاستقرار اللي كان موجود في سوق الصرف خلاص انتهى. فبالتالي في خفض تدريجي لمعدلات الفايده. خفض التدريجي لمعدلات الفايده ده معناه هيبقى في اقبال من قبل القطاع الخاص على الاستثمار. هذا الاستثمار هيولد فرص عمل، وبالتالي هيساهم في خفض معدلات البطاله بشكل كبير جدا. طب لما يحصل زياده في الاستثمار ويحصل زياده في الانتاج، ده هينعكس طبعا بشكل ايجابي على التصدير، وبالتالي هصدر اكتر واستورد اقل، وبالتالي لما اصدر اكتر واستورد اقل ده معناه ان يحصل عندي تحسن في موارد النقد الاجنبي اللي داخلالي. ولما يحصل تحسن في موارد النقد الاجنبي اللي داخلالي ده هتنعكس ايجابا على قيمه الجنيه المصري، وبالتالي نتوقع الفتره اللي جايه هيبقى في مزيد من التحسن في قيمه الجنيه المصري، وكل تحسن بيحصل في قيمه الجنيه هينعكس بشكل ايجابي على مستوى الاسعار هيحس بيه المواطن في الشارع. استكمالا لموضوع الاسعار، حضرتك كان ليك تقريبا يعني زي مبادرات او توجهات، وهي بتحصل في كل دول العالم لتحديد الاسعار، بس عشان المواطن بس ما يفتكرش ان احنا بنتكلم كلام اكاديمي بحت ومش حاسين بالمعاناه اللي هو بيحس يعني بيواجهها. وانا كان ليا راي ان احنا دايما في مصر الاسعار عندنا سهل جدا تعلى، صعب جدا تنزل. يعني احنا لينا وضع غير بقيه دول العالم، الميكانيزم او الاليه في زياده الاسعار بتمشي عندنا 10/10، انما في هبوط الاسعار احنا وضع مختلف. احنا للاسف عندنا مشكله حقيقيه ان مجرد ما حصل تعويم للجنيه خلاص وحصل ارتفاع في الدولار قصاد الجنيه، طبعا كل التجار بسرعه رفعوا جميع الاسعار وضاعفوا جميع الاسعار. ودي مشكله في كل الاحوال، يعني دايما لما بيحصل اي متغير او زياده في اي متغير او في التكلفه على طول تلاقي التجار بيرفعوا الاسعار حتى على المنتجات القديمه اللي تم تصنيعها من خلال التكلفه القديمه. طب حتى المفروض في الدول المتقدمه السلع اللي تم انتاجها بتكلفه اقل بتباع بالسعر القديم لحد ما يبدا يستخدم خامات جديده بسعر جديد يبدا يسعر بشكل جديد. طبعا دي مشكله بتقابلنا، وانا اتمنى ان احنا ننهي ونقضي على هذه المشكله تماما من خلال مبادره تقوم بيها وزاره
التموين انها تتقدم بتشريع لمجلس النواب ملزم لجميع المصانع والشركات ان هو يكتب سعر اي منتج على العبوه من الخارج، بحيث ان هذا السعر يشمل هامش ربح التاجر التجزئه الاخير. بحيث انا كمستهلك زي ما كده بروح الصيدليه اشتري دواء، فانا بشتري سعر الدواء بالسعر المدون على العبوه. انا عايز اعمل كده، خلاص علبه سمنه، علبه مربى، علبه جبنه، يبقى مكتوب عليها السعر بتاعها، بحيث انا دلوقتي كوزاره تموين بعد كده خلاص اقدر اراقب على الاسعار. يعني انا دلوقتي في ظل اقتصاديات السوق الرقابه على ال الاسعار بتبقى من خلال السلع اللي الدوله محدده سعرها، زي البنزين، السولار، السلع التموينيه. لكن بقيه السلع انا هراقبها ازاي؟ عشان اقدر اراقبها بشكل سليم يبقى عندي تشريع ملزم لكل المصانع والشركات يحطوا السعر، عشان في الاخر اراقب بالظبط ايه هل بيتم البيع بالسعر المدون على العبوه ولا لا، وساعتها اقدر اتخذ اجراء بناء على التشريع اللي هصدره. ولازم يكون طبعا في اجراءات وعقوبات رادعه ضد المخالفين لقرارات التسعير اللي هيتم. معلش بس عشان انا غبيه شويه لا. يعني علشان ما حدش يزود في السعر او حد يعني ينصب على حد من الاخر يعني. بالظبط، هي الفكره هنا دايما الناس يقول لك في مشكله، يعني هل احنا نعمل تسعير اجباري؟ لا طبعا، مفيش حاجه اسمها تسعير اجباري. الدوله في ظل اقتصاد السوق ما ينفعش تتدخل في الاسواق بتسعيره جبريه، لان تسعيره جبريه معناها خلق سوق سوداء مباشره وهتهدد الاستثمار وهيبقى لها اثار وخيمه. في ظل اقتصاد السوق انا هسيب السوق يحدد السعر. انا مش هقول للمصنع ولا الشركه سعر بكام، لا انا بقول له سعر المنتج بتاعك، شوف هو يساوي كام زي ما انت عايز. لكن عشان في الاخر تاجر التجزئه لما يجي يبيعه يبقى هو ملزم بهذا السعر، بحيث هذا السعر شامل هامش الربح بتاعه. لان انا ممكن اروح اشتري علبه جبنه مثلا معينه من محل، وفي محل تاني جنبه بيبيعها بسعر مختلف تماما، يبقى نفس العلبه بتباع بسعرين. طب هو هل ده منطق؟ لا. طب انا هقدر اراقب ازاي؟ لازم يكون في سعر زي الدواء بالظبط مكتوب عليه، بحيث انا كمستهلك اروح اشتري المنتج ده بالسعر المدون على اسمح لي يا العبوه. دكتور محمد ان انا بتفق معاك قلبا وقالبا في المبادره، ويا ريت الاجهزه الرقابيه تكون بتفعل كل الادوات بتاعتها، ويا ريت كمان مجلس الشعب يسن يعني مشروع قانون اللي حضرتك قلته ان هو يكون في تسعير لكل ما هو داخل كان او داخل باك، علبه او كيس، طالما متقفله وطالما خارجه من مصنع معتمد واخد تصريح عند وزاره التموين والتجاره الداخليه، يبقى لازم يتحط عليه سعر محدد. اتمنى بس الشباب ينزلوا لنا صوره التضخم والتطور بتاعه في خلال 2019، ويا ريت حضرتك تشرفنا بالكلام عن العوامل اللي ادت الى استقرار سعر الصرف والاسعار عموما بالاضافه الى انخفاض التضخم. طبعا التضخم بدأ يتراجع بشكل كبير جدا وبشكل واضح بداية من يوليو اللي فات، وطبعا خالف التوقعات تماما. كثير من المحللين كانوا بيتوقعوا هيحصل ارتفاع في التضخم بعد رفع أسعار الطاقة، ولكن التضخم جت المؤشرات بتاعته إيجابية جدا، وبدأ يحصل تراجع في معدلات التضخم، وده راجع لأسباب كتيرة جدا زي ما قلت، أهمها تحسن اللي حصل في قيمة الجنيه، المشروعات العملاقة الزراعية اللي بتقوم بيها القوات المسلحة، وخاصة في إنتاج الخضر والفاكهة، عملت استقرار كبير جدا داخل الأسواق. وبالعكس ده عندنا فائض كمان وبنصدره للخارج. كمان زيادة الإنتاج والمنافسة بين المنتجين وبعضهم أدت إلى بعض التراجعات في بعض الأسعار. كمان السلاسل الكبيرة وأسواق الجملة اللي بتقوم بيها وزارة التموين الفترة الأخيرة في جميع المحافظات دي هتلعب دور مهم جدا في مزيد من خفض الأسعار. يعني هذه السلاسل هتقلل حلقات تداول السلع. حلقات تداول السلع دي بتلعب دور مهم جدا في ارتفاع السعر، ان السلعه تنتقل من كذا ايد على ما توصل في الاخر للمستهلك النهائي. انا لو قللت حلقات التداول ديت، وده اللي بتحاول تعمله دلوقتي وزاره التموين، طبعا ده هيقلل بشكل كبير جدا في الاسعار. وطبعا هذا الفكر بدا يجذب استثمارات اجنبيه، في كتير من المستثمرين الاجانب بداوا يدخلوا هذا المجال، وطبعا هم جايين بانظمه تكنولوجيا متطوره وانظمه معلومات حديثه، وبالتالي ده كله هينعكس بشكل ايجابي على الشفافيه وعلى استقرار مستوى الاسعار داخل السوق. معانا صورة تانية عن البطالة في 2019، يا ريت حضرتك تكلمنا برضو عن دور البنك المركزي
ودور الدولة في الحد من البطالة في آخر سنة. طبعا البنك المركزي عمل مبادرة في منتهى الأهمية، ساهمت بشكل كبير جدا في تراجع معدلات البطالة، اللي هي تخصيص 200 مليار جنيه للمشروعات الصغيرة والمتوسطة. طبعا لما خصص 200 مليار جنيه للمشروعات الصغيرة والمتوسطة بفايدة 5%، طبعا فايدة 5% دي معدل منخفض جدا. وده طبعا الدولة بتعمل الكلام ده عشان تشجع الشباب انه يعمل مشاريع، وبالتالي يخلق فرص عمل لنفسه، وبالتالي اقلل معدلات البطالة. وده طبعا ساهم بشكل كبير جدا لتراجع معدلات البطالة في اخر سنتين من 13% الى 7.5%، وده تراجع كبير جدا ما شاهدناهوش قبل كده. ايضا سعر الفايده اللي البنك المركزي بيدي بيه الشباب اللي هو 5%، ده البنك المركزي نفسه هو اللي بيتحمل هذا الفرق بين سعر الفايده المدعوم وسعر الفايده السوقي. يعني سعر الفايده كان في السوق بيتراوح ما بين 15 و20%، فانا دلوقتي لما انا اجي ادي الشاب من دول قرض ب 5% بس، طب ما هو الفرق ده كله مين اللي تحمله؟ البنك المركزي. يعني في الاخر اللي تحملته خزانه الدوله، لان ده هيقلل من الارباح اللي هيحولها البنك المركزي لخزانه الدوله. يعني في بعض الاحيان الناس بتبص ان انا بقلل دعم الطاقه، بقلل دعم الكهرباء، يعني يبقى الدوله بتقلل الدعم. اطلاقا. على فكره لو جيت ابص كده هلاقي بيحصل اعاده تدوير للدعم واعاده تخصيص للدعم من قطاعات معينه الى قطاعات اخرى اكثر اهميه وأكثر احتياجا. واكثر احتياجا. يعني لما ادعم الشباب ان انا اديهم قروض ب 5%، طب ما هو يعمل مشاريع، هيخلق فرص عمل. لما ازود معاشات تكافل وكرامه وصلت حاليا لحوالي 20 مليار جنيه، طب ما هو بالشكل ده بزود الدعم، ولكن من شكل عيني الى شكل نقدي، عشان اقدر احقق الفئات الاكثر استحقاقا لهذا الدعم. بدل دعم الطاقه كل الناس كانت بتستفيد منه سواء اغنياء او غيرهم. كلام مميز جدا، وكلام يعني اتمنى انه يوصل للناس ان الدعم مش بيتشال علشان ما يوصلش للمستحقيه، لا بيوصل للمستحقيه بشكل تاني، في خدمات صحه، في خدمات تعليم، بيوصل للشباب في مشاريع. واسمح لي اتكلم مش بس بمبادرات التمويل بفايده 5% اللي تبع البنك المركزي، لا في مشاريع تبع جهاز المشروعات المتوسطه والصغيره، وفي مشروعات بكره اللي هي بتتكلم عن شارع 306. لا في جهود كتيره جدا، وفي دعم للشباب كتير جدا، وده اللي ساعد في ان هو معدل البطاله ينخفض. كمان مشروعات القوميه الكبيره اللي الدوله قامت بيها، بيشتغل فيها عدد كبير من تأسيس الشباب. عدد كبير من المدن الجديدة زي العاصمة الإدارية وزي العالمين وغيره. دي كلها مشروعات كبيرة ومدن كبيرة استوعبت عدد كبير من الأيدي العاملة، وخاصة اللي جم من الخارج. طبعا ده كان هيزود البطالة، ولكن التوسع في مثل هذه المشروعات طبعا استوعب عدد كبير من هؤلاء وخفض معدل البطالة بشكل كبير جدا، في وقت احنا قلنا ان القطاع الخاص نفسه قلل استثماراته. وبالتالي كان الحل العبقري ان انا دلوقتي اتوسع في مشروعات قوميه، طرق ومدن جديده، بحيث انها تفتح مجال وفرص عمل كبيره فتساهم في في تقليل معدل معانا البطاله. صوره لمعدل النمو في الاربع سنين اللي فاتت، معدل النمو في الاربع سنين اللي فاتت. اتمنى عرض الصوره. وحضرتك تكلمنا دايما النمو، يعني احنا بعض الاقتصاديين او كل الاقتصاديين بيقولوا النمو دايما التحسن بتاعه بيحس بيه الاغنياء قبل الفقراء، والاصلاح الاقتصادي دايما بيحس بيه الفقراء قبل الاغنياء. فاحنا عايزين بس الناس دايما بتقول معدل النمو اهو احنا وصلنا ل 5.6 ان شاء الله، ده المستهدف في 2019، وده كان اللي متحقق لغايه اغسطس 2019. فهو غالبا ان شاء الله هيبقى في 2019 5.6. بنحقق معدل نمو، لكن للاسف الناس دايما بتقيم الاقتصاد من خلال منظومه واحده او وجهه نظر واحده اللي هي الاسعار. طبعا احنا لما بنيجي نتكلم عن معدل النمو عشان يتحقق معدل النمو اللي احنا وصلنا له مؤخرا 5.6%، لازم يكون في استثمار، سواء استثمار محلي او استثمار اجنبي. عشان كل ما اعظم معدل النمو لازم اعظم حجم الاستثمارات، وعشان طبعا بينعكس في النهايه على خلق فرص عمل وتخفض معدلات البطاله. احنا لما حققنا 5.6% معدل نمو، صحيفه الايكونومست صنفت الاقتصاد المصري اعلى ثالث نمو اقتصادي على مستوى العالم بعد الصين والهند، ودي طبعا حاجه كويسه جدا. طبعا متوقعين استمرار النمو. بالظبط، احنا مستهدفين العام المالي 2019 2020 الوصول بمعدل النمو الاقتصادي ل 6%، وده طبعا هيبقى معدل عالي جدا، طبعا هيساعد بشكل كبير في خفض معدل البطاله. دايما انا بستهدف
ان انا اعمل معدل نمو اقتصادي لهدفين اساسيين. اولهم خفض معدل البطاله، الثاني زياده متوسط دخل الفرد وتحقيق الاستقرار في مستوى الاسعار. يعني هو ممكن الاسعار تزيد، ولكن انا لو زودت دخول الناس بشكل اكبر من الزياده اللي حصلت في الاسعار، الناس هتبدا تحس ساعتها بالمردود بتاع الاصلاح الاقتصادي. يعني الفكره كلها، وبالتالي ان انا استمريت على معدل النمو ده مع الوقت هيبدا متوسط دخل الفرد يزيد، وبالتالي مع تراجع معدلات التضخم فهيبقى هنا متوسط دخل الفرد او الزياده الحقيقيه اللي هتحصل في دخول الناس اعلى من الزياده اللي تحصل في الاسعار. اذا استمر معدل النمو على هذا النحو بهذا الارتفاع، واذا استمر معدل التضخم على هذا النحو بهذا الانخفاض، في خلال سنتين على الاكثر هتبدا الناس تحس ان القوه الشرائيه بتاعتها زادت، وخاصه ان كل هذه الاصلاحات الاقتصاديه لما تنعكس ايجابا على زياده الصادرات وخفض الواردات ده هتحسن قيمه الجنيه، واحنا قلنا تحسن قيمه الجنيه هتنعكس ايجابا على استقرار معدل وهو ده اللي الأسعار. قالته بلومبرج، ان هي قالت ان شاء الله 2020 هتشهد تراجع للدولار امام الجنيه المصري. فكلام حضرتك انا اتمنى بس يعني ان احنا بنكون بنبسط الاقتصاد لاقصى درجه عشان جميع الناس يفهمونا، وهو ده الهدف، واسلوب حضرتك ما شاء الله مساعدني. هو ان شاء الله احنا هنتعدى، يعني هنكسر ال 16 وهنوصل لل 15 باذن الله. باذن الله. ان شاء الله معنا صوره اخيره عن برنامج او مبادره دعم الصناعه والتمويل العقاري للاسر المتوسطه، الطبقه المتوسطه. يا ريت تسيبوها لنا بس شويه على الشاشه، مبادره الصناعه. انا هسيب حضرتك 5 دقائق كاملين، هسال حضرتك سؤال من شقين كده، هو كانه سؤال واحد عن المبادره. حضرتك شايف المبادره ازاي في دعم الصناعه والمشروعات المتعثره؟ ومعانا الصوره اهي، وبتتكلم عن 3 حزم، 100 مليار جنيه لدعم الصناعات بالذات البديله للواردات، واسقاط فوائد على الصناعات المتعثره، و50 مليار جنيه لدعم الطبقه المتوسطه في التمويل العقاري، علشان بنقدم كل فتره حزم مساعدات تقلل الضغط على الطبقات الاكثر احتياجا من اعباء الاصلاح الاقتصادي. طبعا المبادره بتاعت البنك المركزي دي مبادره ذكيه جدا. طبعا المبادره الاولى اللي هي بتاع دعم المشروعات الصغيره المتوسطه ل 200 مليار جنيه قربت على الانتهاء، فوجدنا ان البنك المركزي طرح هذه المبادره مؤخرا، وده طبعا هذه المبادره هتنعكس ايجابا على انطلاق الصناعه المصريه. انا دلوقتي في رؤيه مصر 2030 انا ليا مستهدفات معينه عايز احققها. من ضمن هذه المستهدفات الوصول بحجم الصادرات المصريه الى 50 مليار دولار. طيب انا دلوقتي عشان ازود الصادرات مهم جدا ان انا ازود الاستثمار وازود الانتاج، وعشان ازود الاستثمار وازود الانتاج لازم اعمل معدل نمو كويس في القطاع الصناعي. القطاع الصناعي ده هو القلب النابض للاقتصاد، وهو اكتر قطاع قادر على خلق قيمة مضافة وقادر على خلق فرص عمل. يعني حجم الاستثمارات في قطاع الصناعة بالذات، لو انا استثمرت مبلغ معين في القطاع الصناعي عنده القدرة ان هو يخلق فرص عمل اكبر من لو انا رحت استثمرت هذا المبلغ بنفس القيمة في استخراج البترول او في الزراعة او في السياحة او في القطاع الصناعي بالذات بيخلق فرص عمل بشكل كبير جدا. ده من ناحية. وبالتالي لما نخصص مبادرة زي ما اهتمينا بالمشروعات الصغيرة والمتوسطة قبل كده، المبادرة الجديدة بتهتم بالمشروعات المتوسطة والكبيرة اللي حجم مبيعاتها بتتراوح ما بين 50 مليون جنيه إلى مليار جنيه. إذن المبادرة محددة من خلال حجم المبيعات. طيب دلوقتي لما ادعم الصناعة واديها بسعر فايدة 10% مع تحمل وزارة المالية والبنك المركزي لسعر الفايدة المدعوم ده اللي هو 10% متناقصة، وسعر الفايدة السوقي اللي هو دلوقتي في حوالي من 13 ل 15% في البنوك نفسها. طيب يبقى انا دلوقتي بقول للمصنعين انا دلوقتي بدعمكم بسعر الفايدة عشان اشجعهم على الانتاج، وقلنا والله احنا هندي الاولوية للصناعات اللي هتنتج سلع بديلة للايه؟ للواردات او اللي هتزود الصادرات. يبقى انا دلوقتي عيني ان انا ازود الصادرات، هدفي ان انا اوصل للهدف اللي انا محققه في رؤية مصر 2030 في تعظيم الصادرات، وفي نفس الوقت اقلل الواردات، وده هينعكس على تحسن قيمة الجنيه. ولذلك انا من شويه انا اكدت على ان الدولار هيكسر الجنيه، هيكسر حاجه 16 وال 15. ليه؟ لان في خطه شغالين عليها بشكل مهم جدا، عارفين احنا رايحين لفين، عارفين احنا بنستهدف ايه، وبنتخذ الاليات المناسبه اللي هتوصلنا لكده. كمان الغاء
الديون اللي على المصانع المتعثره بقيمه 1 مليار جنيه، هذه المصانع بتقدر بحوالي 5184 مصنع. ده هيساهم بشكل كبير جدا ان المصانع ديت هيعاد احيائها من جديد، هتبدا تضخ انتاج من جديد. لو كانت في عماله سرحتها هترجع تاني تشتغل في السوق، هيزيد العرض هيزيد الانتاج، ولما يزيد العرض والانتاج ده هيبقى في صالح المستهلك، لانه هيبقى في منافسه فالاسعار هتنزل. ايضا في هذا الجزء الدوله بتستهدف نمو القطاع الصناعي. ما هو انا بدعم المصانع المتعثره وبدي المصانع او الشركات المتوسطه والكبيره بسعر فايده مدعوم، لان انا بستهدف ان انا يحصل نمو عندي في القطاع الصناعي في عام 2021 بنسبه 8%، وعام 21 و22 بمعدل 10.7%. يبقى انا دلوقتي ماشي بخطه معينه وبتخذ هذه الاليات المناسبه عشان توصلني للهدف بتاعي. الجزء الاخير من المبادره هو الخاص بدعم الاسكان المتوسط، وده طبعا لفته مهمه جدا من الدوله للاهتمام بالطبقه المتوسطه، ان انا اخصص 50 مليار جنيه لدعم اسكان الطبقه المتوسطه، لان الطبقه دي طبعا تاثرت بشكل كبير جدا زي بقيه الشعب المصري وتحملت بجساره اجراءات الاصلاح الاقتصادي. فده نوع من دعم هذه الطبقه، نوع من تعويض هذه الطبقه عن الاجراءات اللي تم اتخاذها، وده طبعا لفته طيبه جدا من الدوله في الفتره الاخيره. في اقل من دقيقه كده حضرتك شايف ان شاء الله احنا ماشيين في الاتجاه الصحيح؟ هو طبعا احنا عايزين نبشر الساده المشاهدين ان الاقتصاد المصري بيتعافى بشكل كبير جدا. كل المؤشرات الدوليه بتقول ان احنا ماشيين بشكل كويس. المؤشرات الاقتصاديه كلها بتقول معدل التضخم بينزل، معدل البطاله بينزل، الاحتياطات الدوليه بتاعتنا بتزيد، نسبه الدين للناتج المحلي بتقل. طبعا ممكن يكون لسه بعض الكثير من المواطنين ما حسوش ببدايه على الارض او على الواقع، لكن مع الوقت زي ما قلت، مع زياده الانتاج، مع زياده الصادرات، مع زياده متوسط دخل الفرد والسيطره على التضخم، هيبدا تحس المواطن باثر اجراءات الاصلاح الاقتصادي اللي تم اتخاذها في الفتره الاخيره. وربنا يوفقنا جميعا ان شاء الله ويوفق يكون مصر في إلى لقاء ما في فيه الخير. 2020 ويكون التحسن بقى ملموس عند المواطن باذن الله، إن شاء ويكون الله. مبادره حضرتك لقت صدى عند الساده المسؤولين. ان شاء الله. هسالك في كل اللي اتقال في الحلقه. انا خايفه من كده. يا رب تكون الرساله وصلت، وان شاء الله تفائلوا بالخير تجدوه، وبسمه امل، وان شاء الله باذن الله المستقبل القريب قبل البعيد هيكون في تحسن في اقتصاد ملموس عند جميع المواطنين. وان شاء الله السبت الجاي حلقه جديده ولمة الاسبوع.